السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فيغ وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر من جورنال فيغ عشية اليوم جاب عنوان نقل لاعب الرجاء المصاب إلى مكان جديد، واضطر فريق الرجاء الرياضي لنقل لاعبه المصاب عبد الإله مذكور من المستشفى الميداني بالمعرض الدولي لمصحة خاصة حفاظا على راحته بعد ما أبدى اللاعب انزعاجه من الظروف بالمكان الأول. وكيتواجد اللاعب الرجاوي حاليا في مصحه خاصه في ظروف جيده حسب مصادر قريبه منه، علما انه خضع امس الجمعه الفحوصات الطبيه جديده لتتبع حالته الصحيه. وكانت حاله اللاعب الرجاوي عبد الاله مذكور هي الوحيده اللي تسجلت بين لاعبي الفريق الاخضر بعد عودته من فندق الاقامه عقب استفادته من يومي راحه، الامر اللي فرض صباح اليوم ضروره اعاده الفحوصات لجميع زملائه في الفريق واعضاء الطاقم التقني والطبي ومرافقي النادي، واللي النتائج ديالها غتظهر عشيه اليوم ان شاء الله. رسميا الرجاء الرياضي يحتج على قرار تأجيل لقاء اتحاد طنجة. وفي تفاصيل الخبر قام مكتب فريق الرجاء الرياضي هذا اليوم ببعث رساله احتجاج على العصبه بعد ما تم تاجيل لقاء اتحاد طنجة بدون سبب، وجا البلاغ اللي تنشر عبر الصفحه الرسميه بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك كما يلي: نادي الرجاء الرياضي يحتج لدى العصبه الوطنيه لكره القدم الاحترافيه بخصوص تاجيل لقاء نادي الرجاء الرياضي واتحاد طنجة. بعث نادي الرجاء الرياضي برساله احتجاجيه للعصبه الوطنيه الاحترافيه عقب القرار المتعلق بتاجيل لقاء نادي الرجاء الرياضي واتحاد طنجة برسم الدوره 26 من البطوله الوطنيه، وبعد التاكيد على تمسك نادي الرجاء الرياضي بمبادئ السلامه الصحيه للمواطنين المغاربه ومواصله المسابقات الرياضيه في اطار ينبني على اسس المنافسه الشريفه وتكافؤ الفرص، كما شدد على ذلك السيد رئيس الجامعه الملكيه لكره القدم. عبر نادي الرجاء الرياضي عن استغرابه الشديد لتاجيل هذا اللقاء بالنظر للاسباب التاليه: اولا عدم احترام مقتضيات قانون المسابقات الذي يلزم العصبه بعدم تاجيل لقاء مبرمج بدون سبب وجيه ومعقول. ثانيا عدم تطبيق مبدا الحصول على الموافقه الكتابيه القبليه لنادي الرجاء الرياضي قبل تاجيل هذا اللقاء، وهو نفس المبدا الذي واجهت به العصبه النادي بخصوص مطالبه بتغيير تواريخ لقاءات المواجهات السابقه مع انديه الفتح الرباطي، الدفاع الحسني الجديدي ونهضه الزمامره. ثالثا بناء قرار التاجيل على اسباب غير موضوعيه وغير منطقيه لم يسبق للعصبه وان طبقتها على نادي الرجاء الرياضي وانديه اخرى. وفي الاخير طالب نادي الرجاء الرياضي العصبه الوطنيه بتبني تدابير منطقيه وعمليه تطبق على جميع الانديه في اطار يحترم الوضعيه الاستثنائيه الحاليه وصحه جميع المتداخلين في هذا المجال. اخيرا السفري يعود مجددا لمواصله مهامه بالرجاء. وكشفت مصادر خاصه ان يوسف السفري المدرب المساعد نادي الرجاء الرياضي كان حاضر اثناء عمليه سحب العينات الخاصه بالكشف اللي جرى الفريق الاخضر صباح اليوم السبت عقب تاكد اصابه لاعب عبد الاله مذكور بالعدوى اول امس الخميس. وضافت ذات المصادر ان تواجد يوسف السفري مع الفريق وخضوعه للتحليل المخبري كيجي تمهيدا لعودته لمهامه انطلاقا من يوم غد الاحد، بحيث تراجع على قرار الاعتزال المؤقت اللي كان اتخذه عقب وفاه الوالده ديالو بعد الظروف العصيبه اللي كان كيعيشها مؤخرا. وجا تراجع الدولي المغربي السابق على قراره وحسموا الخطوه العوده استجابه للمطالب اللي وجهتها ليه جماهير الرجاء الرياضي وحمله الدعم والمسانده اللي لقاها من طرفها، بحيث رفعت لافته مؤازره امام المنزل ديالو تفاجأ بها السفري لدى خروجه وخلفت فيه اثر طيب. ووضحت مصادر قريبه من مساعد المدرب جمال السلامي ان فيديو نجزو محبي الفريق الاخضر كان له وقع ايجابي على النفسيه ديالو وساهم في اتخاذ قرار العوده للفريق مجددا. الماغودي يحذر من التدخلات الخشنه تجاه لاعبي الرجاء الرياضي. وفي التفاصيل حل الناقد الرياضي محمد الماغودي ضيف على حلقه من حلقات مقهى يا صالح اللي كيقدموا المنخرط الرجاوي عصام الابراهيمي وتكلم فيه على عده نقاط كتخص الفريق الاخضر، من بينها التدخلات الخشنه اللي كيتعرضوا لها لاعبي الرجاء الرياضي امام انظار الحكم. في هذا الخصوص وجه الماغودي رساله للفرق الوطنيه واللاعبين ديالهم وخصوص طريقتهم في اللعب امام فريق الرجاء الرياضي، وعاتبهم على اللعب الخشن والتدخلات الغير رياضيه امام لاعبي الفريق الاخضر، وقال ان الرجاء عنده مباريات حاسمه امام كل من الزمالك المصري والاسماعيلي في جوج مسابقات مهمه اللي هي دوري ابطال افريقيا والبطوله العربيه للانديه البطاله، واللي خاص يعرفوا الفرق المغربيه وان الفريق الاخضر الى جانب باقي الفرق اللي كيلعبوا المسابقات الخارجيه كيمثلوا بلادنا المغرب. واذا تصابوا لاعبي الرجاء قبل هذه المباريات المهمه كونوا متاكدين ان الفريق الاخضر غيعاني بزاف امام الفرق المصريه، وغادي يبان فرق كبير بين مستوى فريق كيتوفر على جميع العناصر ديالو وفريق محروم من اجود لاعبيه بسبب الاصابه لا قدر الله. لذلك فكامل الحذر من التدخلات الغير رياضيه.
الرجاء الرياضي يطالب أنصاره بإرسال مقاطع فيديو خاصة، وفي التفاصيل قرر فريق الرجاء الرياضي مواصلة المبادرة الجديدة تجاه أنصاره بسبب خوض مباريات البطولة الوطنية بالويكلو، وطلب النادي الأخضر من الجماهير الرجاوية إرسال مقاطع الفيديو الخاصة بهم بقميص النسور الخضر على حسابهم الرسمي بموقع التواصل الاجتماعي تويتر، بحيث غيتم عرضهم على الشاشات الجانبية للمركب الرياضي محمد الخامس في المواجهة المقبلة اللي غيستقبل فيها فريق الرجاء الرياضي الخصم ديالو بالدار البيضاء. وكتب الرجاء عبر صفحته الرسمية بفيسبوك ما يلي: ما زال بإمكانكم إرسال مقاطع الفيديو التي ترتدون من خلالها قميص النادي لتشجيع الفريق، ارسلوها لنا عبر حسابنا بموقع تويتر لتكونوا حاضرين افتراضيا في اللقاء المقبل بظهوركم عبر الشاشات الجانبية للملعب. الرجاء اقترحوا على لاعبيه الغاء منحه التتويج بالدوري، واقترح المكتب المسير لفريق الرجاء الرياضي على لاعبيه تخصيص منحه 15000 درهم جميع المباريات اللي غيجريوها لنهايه الدوري الاحترافي في حاله الفوز، مقابل الغاء منحه التتويج بالدوري الاحترافي، على اعتبار ان المنح اللي غيحصلوا عليها في الفوز في المباريات كتعتبر مهمه. بالمقابل رفضوا لاعبي الرجاء الرياضي الاقتراح المذكور على اعتبار انه غيسبب ضرر للاعبين اللي ما كيشاركوش في المباريات كرسميين او زملائهم احتياطيين، واقترحوا لاعبي الرجاء الرياضي تخفيض منح المباريات من 15000 درهم ل 8000 درهم مع الاتفاق على منحه التتويج باللقب يتوصلوا بها جميع لاعبي الفريق. ومنتظر باش يعقد المكتب المسير لفريق الرجاء اجتماع جديد مع لاعبي الفريق للحسم في الموضوع باعتماد احد المقترحين، واللي غالبا غيصير في العوده لسلم المنح اللي كان جاري به العمل من قبل، مع الابقاء على منحه البطوله الوطنيه في حاله الحصول عليها ان شاء الله نهايه الموسم. هذا ما قاله بن شرقي عن مواجهه الرجاء الرياضي في دوري الابطال. وفعلا على خصم الرجاء الرياضي في عصبه الابطال الافريقيه حل لاعب الزمالك المصري اشرف بن شرقي ضيف على برنامج الزملكاوي اللي كتبثوا القناه الرسميه ديال الفريق المصري، وتكلم فيه على المواجهه المقبله اللي غتجمع فريقه بفريق الرجاء الرياضي في نصف النهائي. في هذا الخصوص قال بن شرقي بالحرف انهم كيواصلوا الاستعداد لهذا اللقاء المهم واللي غيكون جد صعب، خصوصا لقاء الذهاب اللي غيتلعب في المغرب، بحيث غتكون الاعين كتراقبهم هو ونجم بحكم انهم مغاربه، بالاضافه لانه كيتوقع ان لاعبي الرجاء غيلعبوا بنديه كبيره في هذه المباراه. وختم التصريح ديالو بالقول ان مباريات الديربي دائما ما كتكون فيها رغبه كبيره في الفوز عند الفريقين، وتذكر لقاء اياب البطوله العربيه اللي انتهى بالتعادل 4-4، وقال انه كيتعتبر من احسن الديربيات اللي تفرج فيهم، وكان كيتمنى انه يكون لاعب في ديك المباراه. نمروا معكم فقره ميركاتو ونشوفوا شنو تقال على الميركاتو الرجاوي في مختلف المنابر الاعلاميه. اسبانيول برشلونه يدخل مع الرجاء على خط صفقه بولهرود، وكيقترب الدولي المغربي بدر بولهرود لاعب مالاغا الاسباني السابق من خوض تجربه احترافيه جديده خلال فتره الانتقالات الصيفيه الحاليه، بعد ما اعلن ناديه مالاغا افلاسه وادراج اسمه ضمن قائمه المغادرين. وكيف سبق وشرنا عرض فريق الرجاء الرياضي مبلغ 220 مليون سنتيم للتعاقد مع اللاعب المذكور لتقويه خط وسط ميدانه وتعزيزه بلاعب كيملك خبره وامكانيات كبيره، لا سيما بعد اعلان اداره مالاغا الاسباني رغبتها في التخلص من اغلب نجوم الفريق الاول بسبب الازمه الماليه. ووضحت عده منابر اعلاميه ان اداره النسور الخضر سارعت لرابط الاتصال باللاعب بولهرود من اجل اقناعه بحمل قميص الرجاء الرياضي خلال الموسم المقبل، وهي الخطوه نفسها اللي اقدم عليها نادي الفتح الرباطي الراغب بدوره في ضم اللاعب المذكور صفوفه. واكدت المصادر ذاتها ان بولهرود البالغ من العمر 27 سنه كيعطي اولويه لخوض تجربه احترافيه جديده في اوروبا، خصوصا بعد اهتمام نادي اسبانيول برشلونه بخدماته، ومرجح باش يوافق على عرض هذا الاخير لتعزيز صفوفه خلال الميركاتو الصيفي الحالي. اسهم رحيمي ترتفع بسبب اهتمام الاهلي المصري. وفي التفاصيل ذكرت عده منابر اعلاميه مصريه اهتمام فريق الاهلي المصري بمهاجم الرجاء الرياضي سفيان الرحيمي منذ مده، ومنتظر باش يراقبوه في اللقاء اللي غيجمع الفريق الاخضر بالزمالك المصري برسم ذهاب واياب نصف نهائي دوري ابطال افريقيا الشهر المقبل. وحسب المصادر نفسها فالمدافع السابق للفريق الاهلي المصري عمر ربيع ياسين والمعروف بالقرب ديالو من الفريق الاحمر قال بالحرف ان الاهلي غيتابع اللاعب المغربي سفيان الرحيمي مهاجم الرجاء الرياضي في المواجهه ديال فريقه امام الزمالك المصري قبل ضمه رسميا في الصيف لتعويض رمضان صبحي. وساهم الاداء المميز للاعب الرجاوي مؤخرا في رفع الاسهم ديالو واثار اهتمام مجموعه من الانديه. بالمقابل كيرفض فريق الرجاء الرياضي التفريط في اللاعب الصيف المقبل، خصوصا انه كيتعتبر من ركائز الفريق، ومغادرته الفريق الام ما غتكونش سهله الا في حال تقديم عرض محترم يليق باللاعب والنادي. كان هذا اخر خبر رجاوي في عدد يوم جورنال فيغ، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجاوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.